السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. صباح الخير او مساء الخير على حسب ما بتشوفوا الفيديو دلوقتي. بس احنا النهارده دلوقتي انا الصبح قلت اعمل فطار غريب شوية كده عشان العيال كانوا زهقوا طبعا من الفول والجبن والطعمية والحاجات دي. فانا قلت اغير لهم النهارده ونعمل ايه، فطير بالسكر، حاجة مسكرة كده ناكلها على الصبح. تديهم شوية باور كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قبل ما نبدأ في أي حاجة، النهاردة معايا كيلو من الدقيق، ومعايا معلقة ملح ومعلقة سكر ومعلقة زيت، بس دي مش هنحتاجها لو العجينة معانا كويسة. لو العجينة بتلزق أو بتشبط معاكي شوية في ايديكي بتحطي معلقة الزيت دي. تمام. مية من الحنفية يا جماعة، مية من الحنفية مش سخنة، بنزودها تدريجيا على حسب امتصاص الدقيق بتاعنا. اوكي. ولحد ما وصلنا هنا، اللي ما حطش لايك يلا انزلوا بسرعه حطوا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل فيديوهاتي الجديده. وطبعا اي معجنات لازم تتخدم في العجين كويس عشان تديكي نتيجه كويسه معاك. ايوه، انا لقيت العجينه بتاعتي بتشبط شويه كده، فهنحط لها ايه، معلقه بس من الزيت، معلقه بصوا مش باينه اصلا، مش باينه، بس هي ايه، هتمسك العجينه تديها قوام حلو شويه، ملمسها هتبقى حلو مش هتشبط معانا. تمام كده. وهبدأ بقى العجينة دي خلاص انا عجنت العجينة. هبدأ اديها انها ترتاح شوية، يعني هتعجني فيها حوالي 5 دقايق، وبعدين تسيبيها ترتاح، وبعدين تديها 5 دقايق تاني. اهم حاجة تطلع معاكي، بصوا ما شاء الله ملمسها، بصوا ما شاء الله قطنة قطنة معاكم. تمام. فهنسيبها ترتاح 5 دقايق. لو ايديك بتتعب من العجين يعني كتير، لو عندك عجان هيبقى طبعا اسهل، بس انا ما عنديش عجان فبعمل بايدي. لو ايديكي بتتعب من العجين بتريحي العجينه، بتعجني 5 دقايق وتريحي، وبعدين تعجني 5 دقايق تاني. لو هتعجني على بعض هتعجني 10 دقايق بالظبط. بصوا العجينه ملمسها سهل جدا وملمسها حلو قوي معانا. تمام. فمش هتتعبك يعني معانا العجينه حلوه. طالما خدمتيها في العجن واديتيها حقها في الراحه، العجينه معاكي بتبقى تمام، اكنك ماسكه حاجه، بصي مش يعني قطنه حاجه كده ما شاء الله عليه. بس كده، وبتبدأي تكوريهم كلهم الكرة يعني، ايوه قد السفندية الصغيرة كده. بس هبدأ بقى اكور كل الكور. بصوا تحطوا بينهم زيت كده عشان ايه، ما يلزقوش في بعض او ما يلزقوش في الطبق اللي انت انا عملت الكميه كلها، جم معايا الطبقين دول السرفيسين دول، وثلاثه كده، 3 وحدات كمان كانوا في العلبه. ما شاء الله ادوني كميه كبيره قوي. بس انتوا طبعا عارفيني عشان عندي اولاد يعني، فانا بعمل كميه كبيره. انتي بقى ممكن تعملي ايه على البلانشة بتاع التقطيع بقى، فهنحط حبة زيت كده عشان طبعا ما تلزقش العجينة وما تلزقش في البلانشة. وهنبدأ نفرد بقى العجينة، والزيت على النار يا جماعة، هي بتحتاج زيت سخن مش بارد. تمام. اهم حاجة الزيت يكون سخن معاكي. هبدأ بقى انا بططها كده، مبططها زي الفطيرة بالظبط عادي، ما فيهاش اي حاجة. بص حاجة والله مش ما فيهاش اي افتكاسة، سهل جدا. تمام. هنبططها ونبدأ بقى نحطها على ايه، في الطاسة، بس الزيت يسخن، اهم حاجة الزيت يبقى سخن يا جماعة، ما تحطوش في زيت بارد. تمام. وهنسيبها بقى نقلبها على الوش ده وتاخد وش لون ذهبي كده خفيف، بيبقى طعمه والله ما شاء الله سكر، ويبقى تغيير بالنسبة للأولاد عن الفول بقى والطعمية والكلام ده كله. وطبعا زي ما جسمنا بيحتاج للأملاح في زي الفول والطعمية والبروتينات والحاجات دي، أكيد برضو جسم الأطفال بيبقى محتاج للسكريات، بس مش بنسبة عالية. في ناس طبعا بتحط عليها بتزوقها بالنوتيلا، بتحط عليها بتجيب عسل اسود. لا انا بعملها بالسكر البودرة يا جماعة، شوية سكر بودرة وبرشهم عليه كده، بيبقى طعمه تحفة ما شاء الله. والله لو جربتوه هتدمنوه بجد ما شاء الله يعني. حاجة بصوا سهلة في العمايل، عمايلها سهلة ومش مكلفة، مش مكلفة خالص، مشبعة جدا، وحلوة قوي جدا للأطفال. يعني حلو جدا للأطفال. هو السكر هيبقى تقيل، بس في ناس ممكن تحط لهم عسل أبيض، ممكن تحط لهم عسل أسود، ممكن تحط لهم مربى، ممكن تحط لهم نوتيلا، أي حاجة أي حاجة، شوكولاتة سبريد، أي حاجة حلوة بتحطيها فيها، بتحشيها أي حشو. أنا بحب، هم عيالي أدمنوها بالسكر البودرة، فبنحبها بالسكر البودرة، حاجة مش مكلفة، حاجة اقتصادية جدا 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 فوق ما تتصور.
وطبعًا بقى هي أصلًا بترمي كمية كبيرة، يعني أنا ما شاء الله الكيلو عمل لي حاجة و20 واحدة، يعني ما شاء الله عمل لي ييجي 23 أو 24 فطيرة من دول، فبتكفي. وبصوا والله ما شاء الله، أهم حاجة أول ما تطلع من الفرن بترشي عليها السكر وتغطيها عشان تبقى طرية معاكي كده، ومدية ايه يعني مدياكي طراوة كده، فطيرة طرية كده. تمام. هنا بقى كنت زهقت من الشوكة عشان الشوكة صغيرة فبتلسع، فجبت ايه المعلقة الكبيرة ديت عشان ايه ما تلسعش. هي ما شاء الله والله مش مكلفة يا جماعة خالص، حتى الزيت ما بتشربش زيت كتير، يعني اقل من ربع الازازة انا خلصت بيهم 23 واحدة، ما بتاخدش زيت كتير. بصوا بقى اما تطلع بقى، بصوا بسم الله ما شاء الله طرية وجميلة. مش عايزة اقول لكم ان الاكلة ديت يعني هي مفضلة عند اولادي، يعني وقت ما يزهقوا من اي اكل، يعني سواء غدا او فطار، يقولنا ماما اعمل لنا فطير بالسكر. فبتنفع ان انت تعمليها اخر الليل، تسهروا عليها تتسلوا فيها كده، عشاء اخر الليل، الجوع ده اخر الليل، طبعا الصيف طالع وجوع اخر الليل ده جاي جاي يعني اكيد. تمام. والفطار طبعا فيه، يعني الاطفال بتزهق لما تحط لهم يعني كذا مره نوع، مثلا الفول والطعميه او حاجات كتيره يعني. بصوا ما شاء الله، بصوا اللون حلو ذهبي، والفطيره مستويه كويس مش عجين ولا حاجه. بسم الله ما شاء الله عليها وطريه، بصوا حاجه تحفه كده، بسم الله ما شاء الله عليها. لو دقتوها هتدمنوها بجد. ولو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش تضغطوا لايك وتشتركوا في القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.